السلام عليكم، أزول فلاون. رانا في مدينة مارسي في فرنسا، في الجنوب تاع فرنسا. رانا مع ولاد الجزائر، وليد الجزائر. يا انت يا خويا؟ مشلف. كيف سماك الله؟ اسمه لي حكيم. مشرفين. الله يسلمك. وراك زدت هنا في فرنسا ولا وين؟ لا، زدت في شلف. في شلف. في شلف. صحيح، عندك بزاف راك هنا؟ عندي ça fait 20 jours. 20 يوم برك. 20 يوم. واحكي لنا حياتك هنا. الحمد لله. مليح. كل شيء موجود الحمد لله، كل شيء متوفر bien الحمد لله يا ربي. صراحة انسان. على عندك كواغط هنا؟ ما عنديش كواغط. راك حارق. حارق وعايش شباب، عايش مليح. احكي لنا شوف. علاش نحكي لك شيخ؟ احكي لنا يعني بالبدايه، باه جيت بالكواغط، بالفيزا؟ لا، جيت على la Turquie، درت فيزا تاع la Turquie وجيت. وشحال خلص؟ تخلص la Turquie، la Grèce، تخلص 800 اورو، ومن بعد تمشي روحك تخلص غير les frais تاع ال transport تاعك. كيف 800 اورو؟ شاف في هذه 800 اورو؟ 800 اورو باش تخرج في هذاك ال Zodiac صغير باش توصل للجزيره الاولى تاع كيوس تاع la Grèce. هكا. هذا مكان. بس يعني 800 اورو طاحت 12 مليون. 12 مليون. باه يدير شحال؟ باه دير نص ساعه ولا شحال؟ درنا 55 minutes. بين تركيا ولا Grèce؟ بين تركيا و la Grèce، والحمد لله. وعليه الحمد. الحمد لله. يعني باللي خرجت بشلف باه وصلت هنايا مارسي، شحال خسرت وشحال من البلدان فت عليه؟ خسرت مش خساره، خاطرش لحقت لهنايا الحمد لله. طيب، شحال dépensé؟ صرفت 1600 1600 اورو هكاك. 1600؟ 1600 اورو، 1500 اورو، والحمد لله لحقت بصحة وستر وكاع les moyens، ما مشيتش بزاف، ما نغبنتش، ما بتش في غابة، ما صرالي والو. نمشي عادي كيف شغل كانما touriste، تخلص les frais تاع transport تاعك، تركب soit train، soit bus، soit taxi، تخلص les frais تاعك وتركب عادي. شحال من بلاد فت عليه؟ تسعة. تسعة؟ تسعة. وينهم؟ كاين la Turquie الاولى، après la Grèce، من بعد مقدونيا، صربيا، من بعد la Croatie، من بعد Slovénie، من بعد l'Italie، وراني في فرنسا. و هذو الحدود فوتهم بالكار، بالطوموبيل، à pied، كذا؟ تركب، supposons تركب في car يوصلك عند les frontières، après تنزل مع les Syriens كامل تنزل. مع السوريين؟ ايه، مع السوريين، تروح les frontières، ça fait 20 متر ولا على كراعك à pied، après تجيب فما هكا la police تاعهم كامل تاع اللي يعسوا حداده، après من بعد هما يحلوا لك les barreaux، تدخل تسيب فان تمشي 20 متر، تعاود تركب فيها un autre bus، تسيبهم déjà واجدين يستناو فيك، خلص غير بلاصتك ويمشي بك. يعني كده ال réseau تاع الحدود. ايه، ما محلولين بال bien، à part تاع la Hongrie، بدكنا حداها ليله ما كانت les frontières كانوا مبلعين، من بعد après ça va حلوا. la Croatie خير منهم خاطرش ما كاش بصمه، ما تبصمش، الحمد لله. هادو وعلي الحمد، هادو 25 مليون شكون اللي طاهم لك؟ كي درت بها لميتي؟ عطاهم لي الشيباني تاعي. الله يبارك. الحمد لله، ومعاك نخدم وكامل الحمد لله، عطاني الشيباني نصيب ونخدم الحمد لله يا ربي. وكي شا كنت دير في البلاد؟ كنت نقرا في الجامعه ونخدم électricité bâtiment. الله مع يبارك. خويا كبير. كنت في الجامعه وهربت من البلاد؟ ايه. هلا ما كاش مستقبل في البلاد؟ ضايع مستقبل، ما كاش، malgré que بلادنا شابه الحمد لله يا ربي، mais la méthode تاع المعيشه تاعنا، situation تاع المعيشه تاعنا صعيبه، ما تطيقش، خاطرش في البلاد الا كنت لاباس بيك تخلص كيما نقولوا حنا 100 دينار par jour. 100 دينار par jour ça fait ما راح لك والو، ما تكفيك في حتى حاجه. انا في البلاد كي نوض برك ça fait درت غلطه، كي نوض من الرقاد درت غلطه، راني نصرف 600 دينار، راني نصرف 60000. علاه؟ حاجه نشري paquet تاع دخان، نص قهوه، ونفليكسي في التليفون تاعي، هذه 600 دينار. هذه بحال درت غلطه غير نص من الرقاد، بلا ما تاكل ما تشرب. وخمو فان ما خموش غير في رواحنا، كاين الناس اللي يخدموا pré-emploi يخلصوا 8000 دينار par mois. 8000 دينار par mois، imagine عنده غير زوج ولاد صغار كيفاش يعيش؟ 8000 دينار par mois طاحت له 24000 للنهار. 24000 للنهار، اسمح لي، ما يعطيكش مسكين حتى يشري خبز لولادو. imagine مرض، كاش حاجه، يسوفري يغبن، ويزيد لا ما كاش عنده دار، يكري كريا. صاحبي راه قريب يتزوج ان شاء الله، راه يحوس على كريا، صاب 18 1 مليون 800 le mois. هو مسكين يخدم 3000 دينار في la semaine قاوي. والفيزا كي درت باه طواه لك؟ تاع la Turquie؟ Non, normalement درت dossier certificat scolarité تاعي ودرت relevé تاع compte و extrait de naissance. وطوها لك الضربة الاولى؟ ايه، و deux photos تاع 5 sur 5. الضربة الاولى طاوهاني. وهذه la demande visa ديتها الترك، هذه الاولى اللي درتها ولا درتها لا. مع درت les demandes من قبل، طاوني les refus. شكون؟ مع من؟ درت مع فرنسا خطره ودرت مع اسبانيا زوج مرات. كي ما بغاتش رو AP، لحقنا AP الحمد لله. وعلي الله، وشحال خسرت مع الدرهم تاع الفيزا كيما الاولى؟ فما في البلاد صرفت بلا ما تحس صرفت. وكاين بزاف هنا اللي شروا les visas par exemple هنا؟ كاين بزاف، الناس شراوها ب 70 مليون. 70 مليون؟ 70 مليون. عندي cousin تاعي شراها ب 70 مليون انا. هذه مع من؟ ترو اجي، كاين الناس يبيعوها عادي. وين؟ مع فرنسا؟ مع تركيا؟ فرنسا، مع فرنسا. هو وحده ولا مع عائلته؟ ال cousin تاعي؟ لا، ال cousin تاعي شراها جا وحده. وحده 70 مليون؟ 70 مليون. كون ماشي مليحة ما يشريهاش ب 70 مليون. يعني بلادنا راهي كما موزمبيق، ما فيها، ما كاش مستقبل ولا كذا؟ ضايع، ماشي ضايع، هي العيشة بيد ربي سبحانه، الواحد يدي غير يكتب له ربي. بصح كي تبقى تشوف، كي الانسان كي يقعد بينه وبين روحه يخمم في l'avenir تاعو، يصيب باللي حاجة compliquée، حاجة obscure راه زادم فيها في الوسط، ما كاش حاجة هكا كلير باينه. Par exemple غير لهنا انا شاني نشوف وشاني م remarquer، الناس كاع عايشه bien، ياكل مليح ويلبس مليح وعايش مليح، c'est un droit naturel، الحق طبيعي. حنا عندنا un rêve باه تتزوج وباه تكون عندك طوموبيل ودار وخدمه، هذا عندنا espoir، حلم في الجزائر، حلم لمن يطير. بصح par contre لهنا تسيبو يقول لك دير un stage pendant une année، كي تكملوا stage les prises en charge على الدوله، على l'aide sociale، هما يخلصوا les frais تاع stage تاعك. كي تكمل stage تاعك direct يبوشوك، ما بوشاوكش، ما داروكش، ما صابوكش un poste travail، هما يبقاو يخلصوك، يعطوك 420 euros par mois، 420 euros par mois ولا 80 ولا، تعيش bien، تبروك لابس مليح، تاكل مليح، الحمد لله، هاني في راسك، ما كان حتى واحد يجري موراك، ما كان بوليسي يجي contrôler ك، ما كان بوليسي يحقرك، ما كان الشعب يخزر فيك خزره ماشي مليحه، ما يشوفك انت منين، ما يشوف la religion تاعك شتاهي، ما يشوف الوالو. تاع ال loyer شوية غالي هنايا في فرنسا؟ ال loyer شوية غالي. شحال؟ يخلصوا كيما البارح صاحبي صابها 400 440 euros par mois. اللي يربح 420 اورو ويخلص ال loyer 440 شويه. بصح اللي كيما في ال situation تاعي، اللي يكون célibataire، يشوف جماعة عاقلين هكا ولاد فاميلا، يكون يعرفهم ولا ربي يلاقيه بهم، تكون تكرو à trois، تكرو à trois، تنقص عليكم وتعيشوا كاع ملاح. Par contre هنا كي تروح تقضي 20 اورو تعمر لك chariot يشد لك سمانه سمانه وانتم تاكلوا غير طيبة من الرزاق. حنا فما تروح تدي 200 عارف تروح لل marché تشري، ما تشريش، لا شريت كيلو تاع اللحم ما تشريش الخضره. Par contre هنا تروح 20 اورو تشري لك chariot يشد لك سمانه سمانه وانت تاكل غير الفرماج، الحمومات، الحمد لله يا ربي، خيرك يا ربي، في بلاد الخير، فيهم الخير خير من تاعنا. وان شاء الله ترجع للبلاد ولا لا؟ Jamais نرجع. نرجع نشوف الوالدين، نرجع نشوف صحابي، ايه، بصح نرجع نعيش في الجزائر ما نعيش في الجزائر. Donc حياتك راهي هنا. À part لا ديت نتايا، je promets، والله غير دخلت، والله خاطرش علاه نعرف بلي نتايا تعرف تعطينا، تعرف رانا عايشين وتعرف شافات، تحاسب اللي دا كاع تحاسبهم وتعطينا les droits. انا نحاسب شكيب خليل. شكيب الاخرين خليل. اللي قعدوا ما تحاسبهمش. ويحيى صاحب المهمات القذرة تعيطوا له، زاد دا 5000 كار كما قال له الاخر، زاد في l'agence. انا الحقيقة 25 سنة في الجزائر ما شريتش فيسبا، هو 5000 car منين جاب؟ زاد في l'agence، هو حاله. شحال يخلص وشحال يخلص؟ Par exemple نديرو يخلص 200 مليون في الشهر، 200 مليون في الشهر، شحال عنده service؟ نديروه 40 سنه، 40 سنه، est-ce que يلحق la somme باش يشري 5000 car؟ محال. الوحي طاح، ليلة القدر طاحت عليه. توحشت والديك ولا لا؟ صح، الحمد لله، صح توحشتهم. رب لاباس؟ الحمد لله يا ربي. الحمد لله. الحمد لله. هيا تسلموا عليهم. السلام عليكم، merci beaucoup. بارك الله فيك. يحفظكم. ان شاء الله. الله يعاونك ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. صحيح. الحمد لله.